20 يوم وانا تنتقاتل باش يتصالحوا. دويت مع البرقادي، هضرت مع الياس. كنت هضرت. في البلاد. تسكن في ميريكان، ولكن راه ملاقي معاهم، راه صحابي من ايام انستغرام، سمعتيني؟ آه. هضرت مع الياس، هضرت مع خوه الاخر، هضرت مع ال manager تاعو، هضرت مع البرقادي، فهمتي؟ برقادي قال لك برقادي خونا، برقادي كان كيجلس معانا، شو هو عارف المالكي ما عمرو ريح معايا، اما البرقادي دخل الستوريات ديالي دابا وغتشوف ليه في فيسبوك انا وياه وبرديسي الشينوي، راه جا وشاف كلشي بعينو، حيت دوك الناس راه غادي مدخلينها بخيط بيض اخويا. وبرقادي شا هو راجل راجل وغيسمح الطاب ديال رجال. برقادي شا هو الشينوي راه عارف، يعني برقادي ما يبغيش بنادم الحبس. سيروا ما بالفلوس هي سير. ماشي اخويا. oui. يعني انا لو وقفت على برقادي، انا يلاه خرجت البارح اخويا، لو وقفت على برقادي، لو وقفت على برقادي، برقادي ما يرداش في وجهي، حيت الحبس ما تبغيش لعدوك اخويا. البرقادي surtout دابا الحمد لله، البرقادي الامور ديالو تحسنات. ها انت اخويا، راه الامور ديالو تحسنات. بخير صافي. الامور ديالو راه تحسنات، راه جات واحد البركة البارح، سمعتيني؟ صافي، راه غيكون راجل. بغيتك تهضر معاه وتطلب منه انكم خممش اخويا، مش خممش. تقاد ولا كاينش ما يتقاد، راه ناوي الخير، انا راه باغي نسمح، فهمتيني؟ غيسمع برقادي، شو قلبه خويا، شو شوف، شوف، شوف. يسمح لو وقفش عليه. نقول لك واحد يسمح. الكلمه، واحد الرسالة صيفطها لك شي دابا، كيف ما كان تيقول حمادة المالكي باغي ليه الحبس، حمادة ما يبغيش له الحبس، حيت حمادة ضارب الحبس وعارف شنو ماشي كاين. الحبس، قلت لك قلت لهم انا بغى لي الحبس وصيفطني للحبس واد انا ما نبغيش شي واحد الحبس كيما بغى يكون النوع ديالو، حد حبس لا اله الا الله محمد رسول الله. خش. دوزتي حمادة شحال؟ هضرات. دوزت هضرة. أخويا، دوزت 10 سنة ديال الحبس، دوزت 8 سنين ما شفتش فيها نهار، 8 سنين بعد طويلة. بغلطة العقل ديال الصورة اخويا، بغلطة غلطت غلطة، بغيت نطلع طلعة وحدة هبطت شابطة وحدة، هذا هو حمادة اخويا. شحال دوزتي المرة الاخرى؟ هاد المرة الاخرى؟ المرة الأخرى دوزت 3 شهور، 3 شهور العادي. عامين هذا اخر شيء، من عاد فاش 3 شهور الاخرين. 3 شهور دوزتي نيت الحبس ديالك، الحبس كنتي فيه؟ كنت حباسات ديال المغرب كاملين كنت فيهم، كنت في سيدي موسى، غنعاود لك من الاول اخويا، كنت في سيدي موسى في السجن المحلي، هذا الشيء وليت مبقيتش نقدر نقول الحبس، فهمتيني؟ نتوما خوتي غنهضر معاكم بهاد الهضرة، الشينوي راه عارف كلشي. دوزت اخويا سيدي موسى، دوزت مول البرقي، دوزت بن حمد، دوزت محمدية، دوزت 16، دوزت بن سليمان، دوزت قنيطرة، دوزت مكناس ولا جوج، دوزت راس الماء، سمعتيني اخويا؟ وزيد دوزت الحبس الجديد المشمش، زيد اخويا قلعة سراغنة، الوداية. السلام. لا مول البرقي، لا اله الا الله محمد رسول الله. عيش اخويا، كنصح الشباب ما يمشبعوش الطريق اللي شبعت انا، حيت انا غلطت الصغر، هذا هو الندم الاجرامي عندي. خاص هاد الهضرة خاصنا نخرج شي نديرو لها نهار وكذا. bien sûr، ضروري ضروري. ماشي ضروري. ولا مجرم من صنع الدولة هو انا. oui، ولكن ما بيناش فيك اصاحبي، باين فيك تتبان دري ظريف وزعما ماشي شي واحد اللي حكا. الحبس صغير، غلطه غلطه كنت غلطت انا، كنت خاصم الله سبحانه وتعالى. عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، ان الله يعلم وانتم لا تعلمون. امير، دابا نقول لك واحد القضيه، شي دابا الدم ديال حمادة المشكل ديالو كيف داير، خاصك تشوف حمادة في الوعي ديالو ملي تيفيق الصباح، غتقول شي دري، شوف شي دري والدار متكينيني ظريف كدا، كيشوف شي حاجة كتغير ما تيحملهاش، فهمتيني؟ ما كنحملش الحضرة، ما كنحملش. تيبغي التعدو، حيت ريح سبع الرجال تماك من مورا. رجع عنده شاف كلشي بعينه. ريح سبع الدراري من مورا، الدراري شكروه، قالوا لي خويا داك السيد علاه، داك السيد ما تيبغي لا تعدو، ما تيبغي لا حقره، ما تيبغيش بزاف د الحوايج، الدم ديالو بحال الدم ديالو. الياس كما قال خويا الياس، ما عديتش علينا الاول، يعني انا ملي كيدخلوا الموظفة Connexion.